مرحبا بكم في قهوة عربية. أعدوا فنجانا من القهوة واجلسوا في مكان هادئ ودعونا نستمتع معا بقصة جديدة تساعدكم على تعلم اللغة العربية بطريقة طبيعية وممتعة. إذا كنتم تتعلمون العربية فلا تقلقوا إذا لم تفهموا كل كلمة من المرة الأولى. استمعوا إلى الأحداث واتبعوا السياق وستجدون أن مفرداتكم وفهمكم يتحسنان مع كل قصة. وقبل أن نبدأ أخبروني في التعليقات، هل تحتفظون بشيء صغير يذكركم بشخص عزيز رحل عن حياتكم؟ أما الآن فلنبدأ قصتنا. ضوء العصر يتسلل عبر نافذة غرفة النوم. امرأة في أوائل الأربعينيات تقف أمام خزانة الملابس، تخرج معطفا قديما تنفض عنه الغبار، توشك أن تضعه داخل الصندوق، لكن شيئا معدنيا يسقط على الأرض، يرتد صوته في الغرفة، تنحني لتلتقطه، مفتاح صغير تحدق فيه طويلا. يعتقد الناس أن أصعب ما يمكن أن تفقديه في الحياة هو شخص، لكنني أظن أن الأصعب هو أن تعثري على مفاتيحه بعد سنوات. هذا المفتاح ظل مختبئا في جيب هذا المعطف 7 سنوات كاملة. لم أكن أبحث عنه، كنت فقط أحاول أن أرتب الخزانة. الغريب أن بعض الذكريات تعرف تماماً متى تجدنا. كان والدي يملك ورشة صغيرة في نهاية شارعنا، لم يكن يبيع شيئاً ولم يكن يعلق لافتة فوق الباب. كل من كان يعرفها كان يأتي إليها لأنه يعرف أبي. كان يصلح كل شيء، المراوح القديمة، أجهزة الراديو، الساعات، وكل ما ظن الناس أنه لم يعد يستحق الإصلاح. وكان يقول دائما كل شيء يستحق فرصة أخيرة. أما أنا فكنت أضحك وأقول له شراء الجديد أسهل، فيبتسم ويهز رأسه وكأنه يعرف شيئا لن أفهمه إلا بعد سنوات. كان ذلك صباح يوم الثلاثاء، ما زلت أتذكر الوقت، 9:14. رن هاتفي، كان أبي. كنت في اجتماع، وضعت الهاتف على الوضع الصامت، ثم أعاد الاتصال، ومرة ثالثة نظرت إلى الشاشة وضغطت على زر كتم الصوت، وقلت لنفسي سأتصل به بعد انتهاء الاجتماع. لكن الاجتماع طال، ثم جاء اجتماع آخر، وعندما نظرت إلى الهاتف مجددا كانت الساعة تقترب من 12، وفي تلك اللحظة رن الهاتف مرة أخيرة، لكن هذه المرة لم يكن أبي. بعد انتهاء مراسم العزاء أعطتني أمي هذا المفتاح وقالت كان يقول دائما أنك ستحتاجينه يوما. لم أفهم ما كان يقصد، فوضعت المفتاح في درج مكتبي، ثم نقلته إلى صندوق صغير، ثم إلى جيب هذا المعطف. ومرت الأيام، ثم الشهور، ثم السنوات. انتقلت من منزل إلى آخر، ومن حي إلى آخر، وكان المفتاح ينتقل معي دون أن يفتح شيئا. كنت أقنع نفسي بأنني نسيته، لكن الحقيقة أنني كنت أتأكد من وجوده بين الحين والآخر، كما يتأكد الإنسان من نبض قلبه. بعد أن وجدته مجددا لم أستطع تجاهله، وفي صباح اليوم التالي
وجدت نفسي أسير في شارع لم أزره منذ سنوات، حتى توقفت أمام باب الورشة لا أعرف كيف وصلت، ربما لأن أقدامنا تتذكر الطرق حتى عندما تحاول عقولنا نسيانها. أدخلت المفتاح في القفل، دار بسهولة وكأنه كان ينتظرني. دفعت الباب ببطء، كانت رائحة الخشب والزيت لا تزال كما هي، نظارته فوق الطاولة، المطرقة في مكانها، علبة المسامير مرتبة بعناية، والمذياع الذي لم يكمل إصلاحه أبداً. جلست على كرسيه ولأول مرة فهمت شيئاً. لم يكن والدي يحتفظ بالأشياء المكسورة لأنها تستحق الإصلاح، بل لأنه كان يرى أنها كانت يوماً عزيزة على أحد ما. فتحت أحد الأدراج، وجدت ورقة صغيرة مطوية بعناية مكتوبة بخط يده. فتحتها ببطء، وكان مكتوبا فيها: إذا كنت تقرأين هذه الرسالة فهذا يعني أنك فتحت الباب أخيرا، ويعني أيضا أنك سامحت نفسك، أما أنا فقد سامحتك منذ أن توقف الهاتف عن الرنين. جلست طويلا أنظر إلى الورقة، وأدركت أنه لم يكن ينتظر اعتذاري يوما، أنا فقط كنت أنتظر أن أغفر لنفسي. أغلقت باب الورشة في ذلك اليوم، لكنني لم أتركها مرة أخرى. عدت إليها في الأسبوع التالي ثم الذي يليه، وبدأت أتعلم إصلاح الأشياء، ولست بارعة في ذلك حتى الآن، لكنني بدأت أفهم ما الذي كان والدي يحاول إصلاحه طوال حياته. لم تكن الساعات ولا أجهزة الراديو ولا المراوح القديمة، بل كان يحاول أن يعلم الناس أن الشيء المكسور لا يعني دائما أن قصته انتهت. أما هذا المفتاح فلم يعد مفتاح ورشة، لقد أصبح مفتاح ذكرى ومفتاح غفران، وربما مفتاح البداية التي كنت أخشاها طوال 7 سنوات. وهكذا نصل إلى نهاية قصة اليوم. أحياناً لا تكون الأشياء التي نحتفظ بها مجرد أشياء، بل تتحول إلى مفاتيح تفتح لنا أبواب الذكريات والتسامح والبدايات الجديدة. إذا أعجبتكم هذه القصة واستمتعتم بتعلم اللغة العربية من خلالها، فلا تنسوا دعم القناة بالإعجاب بالفيديو والاشتراك فيها حتى لا يفوتكم أي فيديو جديد. وأخبروني في التعليقات ما أكثر جملة أثرت فيكم في هذه القصة، وهل سبق أن احتفظتم بشيء صغير حمل لكم ذكرى كبيرة؟ شكرا لكم على وقتكم. أتمنى أن تكونوا قد تعلمتم كلمات وتعبيرات عربية جديدة واستمتعتم بالقصة في الوقت نفسه. أراكم قريبا في قصة جديدة وفنجان قهوة جديد. إلى اللقاء.